مرحبا بكم. اليوم كنحضر معكم حلوة الطابع، كتجي من ألذ وأروع ما يكون. المهم ندوزو المقادير وطريقة التحضير ديالها. عندي 4 بيضات كاملين، وعندي شوية تاع ملح، كاس تاع سكر، zeste تاع قارص، وعندي ملعقة تاع la vanille، ونخلطوهم مع بعض وتناوي الوحيد. وهنا بعد ما ذاب السكر راح نزيدو الزيت. عندنا كأس ناقص أصبع، وهذاك الأصبع راح نعوضوه بملعقة تاع الزبدة. وهنا راح نزيدو شوية بشوية تاع la farine حتى تكون عجينة طرية. أنا أسنانو شطح la farine أما ثغل la pâte molle. وراح نزيدو زوج ساشيات تاع la levure chimique، أسنانو سنيث les sachets la levure chimique، ونخلطوهم مع بعض وتناوي الوحيد. هنا راح نشكلو الاشكال تاعنا بهذا الشكل. وهنا راح ندهنوهم بال jaune d'œuf والخل. ونزيدو في الفوق vermicelle. بعد ما طابوا شوفوا كيفاش جاو، والله جاو بزاف هايلين وبزاف بنان وبنتهم روعة بزاف. جربوهم ما راحش تندموا عليهم. وصلنا ل fin تاع la vidéo، نقول لكم مع السلامة، باي باي، الى فيديو اخر ان شاء الله. والوصفة راح نديرها فيسبوك، تيك توك، انستغرام.